تغنى أبو وجدان الصادق شرف بالأرض بالأوطان فقال: حبي لك ضلال أم هدى، أحس بضيق الطريق إليك فكوني إلي للمدى. إذا صرت صوتك أنت فكوني الصدى، ولو صرت أنت ضحية حبي فإني أصير الفدا. ولو صار حبي ضلالا مبينا فكوني هدى. ولو صرت يوما رماد احتراقي بشوقي إليك أنا برماد اشتياقي أكحل عيني كي تشرفان عليك. من المستحيل فهل يستحيل المحال على شفتيك؟ إلى قبلة الاشتياق إليها، إلى قبلة الاشتياق إليها دمي قد تدفق في وجنتيك. وكل دم المتدفق عبر الشرايين سيبقى رخيصا بعينيك. وكل دم المتدفق عبر الشرايين سيبقى رخيصا بعينيك. لو تسعدين به أنت وأشقى، فقلبي يردد إنك أغلى من العاشق اليوم لو مات عشقا بعينيك. يا لسوادهما من بياض عيونه أنقى، فلا تعجبي يا عزيزة عشقي، فلا تعجبي يا عزيزة عشقي إذا قلت فيك الذي لا يقال. أما كنت يوما بعقلي وجئت فحررتني من قيود العقال. فلو صار عقلي غدا قطعة من جنون، فلو صار عقلي غدا قطعة من جنون، فبعض الجمال جبال من الحب جل جلاله فلتصعدي للجبال. فمن لا يحب صعود الجبال يقضي الحياة ككل البشر. وأنت ملاكي ومملكتي، أنت أحييت في حفيف الشجر. وأكذب إن قلت إنك لم تقتفي من ضلوع القمر. بكفيك كلا، برقة صوتك صوتك أحلى وتر، وصوتك في خفقانه قلبي يغازل قلبك. لصوتك رائحة الياسمين الذي قد أحبك. إذا أنت أخفيت حبه صوتك يفضح حبك. فلست ملاكا ولست ملائكة أنت رغم هداك، ولكن دهاني بما فيك قلبي، بما في أيضا دهاك. إذا مال نقصي لنقصك أنت فنحن اكتملنا بهذا وذاك، وصرنا ملاكين بالحب لا بالمثنى، خلقنا الملاك.